فرصة هي مربح هي مغنم درهم منك ومني درهم نطعم الجوعان والله يرى أننا كنا نصوم ونطعم فرصة هي مربح هي مغنم درهم منك ومني درهم نطعم الجوعان والله يرى أننا كنا نصوم ونطعم فليكن جود المهابات وليكن مليار واجبا نسأل الرحمن كربا نؤتي بطنا خافيا فليكن جود المهابة وليكن مليار واجبا نسأل الرحمن كربا نؤتي بطنا حافيا فرصة هي مرهب هي مرغب فرصة هي مرهب هي مغنم درهم منك ومني درهم نطعم الجوعان والله يرى أننا كنا نصوم ونطعم فرصة هي مربح هي مغنم درهم منك ومني درهم نطعم الجوعان والله يرى أننا كنا نصوم ونطعم أننا كنا نصوم ونطعم كل يوم فيه نرحم كل يوم فيه نرحم كل يوم فيه نرحم جاي يسقى ويطعم جاي يسقى ويطعم كل يوم سوف نغنم كل يوم سوف نغنم نهر أجر جاريا كل يوم فيه نرحم جاي يسقى ويطعم كل يوم سوف نغنم نهر أجر جاريا نهر أجر جاريا نهر أجر جاريا نهر أجر جاريا نهر